حاجه. عندهم حاجة ماشي مليحه، عندهم حاجة grave ماشي مليحه، grave grave. وشنو هي؟ تطبيع. اها، ومن بعد؟ كيفاش من بعد؟ ايه، ومن بعد انت الرئيس تاع تشاد جا عندك قريب flirta معاه تبون عنقو هكذا. علاش بصح ما خلينا دوك، انا ما شوف، انا مانيش من الجهة اللي يا ولدي. تهضر عبد عليها. المجيد تبون، اسمع لي. أنا عبد نهضروا على المجيد التطبيع. تبون، اسمع لي، رئيس الجزائر استقبل الرئيس التشادي اللي جاء عنده نتنياهو لبلاده، وهو راح لاسرائيل وصاحبه رئيس المخابرات الاسرائيليه، وعنده تعاون، راك فاهم، تعاون مع اسرائيل، تعاون عسكري مع اسرائيل. مصر عندها علاقه، كاع الناس عندهم علاقات مع اليهود، مع اسرائيل، غير انت زعما شغل هكا تخير لعيبة كيف في التشادي. احنا ما جبناش جنود اسرائيليين يتدربوا عندنا يا صح، والتشادي كيف كيف التشادي. وما بعثناش جنود جزائريين لغزه. صح، واش قودك بلادي؟ grave يا اخو، لا لا، grave، هذه امر عقيده. انا اسمع لي، بلادي نجيب واش نحب، واحد ما يسالني. هذه امر عقيدة يا اخي. لا ماشي عقيده، كي تكون الاسلام يجمعنا. واش من الاسلام؟ الاسلام علاش الجزائر ديرت الاسلام؟ الاسلام لو كانت كاينه ما تدعمش البوليزاريو. اذا فرقتين يتضاربوا جيب انت ال troisième اصلح بينهما. انت اذا فرقتين يتضاربوا، الجزائر عطات له سلاح وقالت له هاك روح حارب خوك المغربي. ما معليش، ننصحهم. ما تهضرليش على الاسلام. ننصحهم يقطعوا التطبيع، ننصحهم. نصيحه يقطعوا التطبيع. اذا انت انسان تدعم البوليزاريو باش يقعر له بلادو، هو يجيب لك هذاك باش يسقم بلادو، انا pour moi الشيطان. نتحالف. انت تقبل جنود مغاربة في غزه؟ على اساس انا شوف، غزة ماشي تاعي وحدي، غزة تاعنا كاع. نهار اللي تكونوا رجال كاع نكونوا رجال. معليش، تكلم عليها، ننصحهم رايد، ننصحهم. ما ننصحوش، non، ما ننصحوش، لان بلادي قسمت له بلادو. لو كان ماشي بلادي ما يجيبش هو صوالح هادو، لانك انت لو فرقتين تقاتلتا، انت normalement كان فرقه ثالثة تدخل تصلح بيناتهم. اقرا لك الايه كما مكتوبه، اتق الله. انا نعطي، مانيش نهضر على الايه، انا نعطيك، راني نهضر، مانيش ما قلتلكش قال الله تعالى وحرفتها. راني نهضر لك اذا فرقتين. اسمح لي مالا. ها ما قلتش قال الله تعالى وغلط في الايه، يعني نهضر، يعني نعبر. انا قلت اذا فرقتين تقاتلتا انت تصلح بيناتهم. كيف انت يا فرقتين تقاتلتا انت داخل روح تعمر في الاخر على الاخر، من بعد تقول لي الاسلام، وعلى الاسلام تكلم عليه. كي انت تقول لي انت علاه عندك مشكل غير مع المروك، ياك هما كاع مطبعين، علاه غير المروك اللي عندك مشكل معاه؟ علاه تشاد، الرئيس التشادي قابلته بالاحضان وعنده تعاون عسكري مع اسرائيل وعنده رايح هو لاسرائيل ونتنياهو جاي عنده، علاه غير المروك اللي عندك problème معاه؟ مباشر خو. كيفاش المباشر؟ عيني عينك. الرئيس تاع تشاد شنو بال replay ولا ما فهمتش؟ اعاده داروا لك، هو تو يسلم على نتنياهو هكذا، وشنو هذيك ماشي على المباشر. عندك الحق في هذه، بصح ما من تقول لهم اتقوا الله، الغو التطبيع. ما نقولوش اتقوا الله، انا نقول له دير واش تحب بلادك خويا، اي حاجة تشوف فيها مصلحه. تساند واحد يساعد يمد يدو للصهاينه. انا كي نلقى واحد مسلم كيما انا كيما هو، ندين بالاسلام، هو يمشي معايا بالكفر، هو راه يدير معايا الكفر، هو راه حاب يقسم لي بلادي وانا نولي كافر كيما هو. ماشي هو نقول له اخي المسلم اتقي الله احنا خاوه، هو يضرب فيا بدباز الوجه وانا نقول له اتقي الله. ما كاش اتقي الله، اتقي الله مع اللي. شوف الاعلام تاع بني صهيون يرفرف عندك. الانسان اللي يتقي الله، الانسان اللي يتقي الله هذاك هو اللي نتاقي معاه الله. الانسان اللي ما يخافش ربي ما نخافش ربي معاه. راك شايف؟ واعتدوا بما اعتدي عليكم، يعتدي عليا نعتدي عليه. السلام عليكم. انت دوكا تجي تخاطبني بالاسلام، الاسلام في الجزائر نهار طبقوا مع اي دولة واحدة اخرى ومن بعد ذيك ازعف. كيف انت ما طبقتش مع الاسلام وراك حايب يطبق معك الاسلام؟ انا البليس le plus important n'est pas là، le plus important c'est que حنا كجزائريين اهضر له على كاع الدول تاع العالم، قول له هربوا علينا. كان تقول له المروك هاي اللي كاين مخدومة bien، يقول لك انت راك كنت سمعت تطيح باليمات يا l'handicapé. فهمت كيفاش؟ بصح انت normalement كانسان مسلم كعربي تفرح كي تشوف هاد العفايس ولا ما تفرحش؟ امازيغي ثاني تفرح ولا ما تفرحش؟ بيعاونهم في الاقتصاد، مانيش نهضر على الاقتصاد، نهضر على التطبيع.